السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصدقاء، اليوم أنا متواجد في سفر، لكن خطرت في بالي خاطرة وما حبيت إنها تروح علينا أو إني أنساها، فقلت أصور كيف ما كان. فلذلك تحملوني لو سامعين صوت السيارات في شارع رئيسي هنا. ممكن صوت السيارات عالي فممكن يزعجكم، إن شاء الله إنه يوصلكم الصوت مليح. بس قبل لا نبدأ بالفكرة ونبدأ في الفيديو، حاب أقول إنه كثير أسئلة جاءت في التعليقات إنه ليش الفيديو باللغة الفرنسية، ليش الفيديو باللغة الألمانية، ليش ما تكتب عنوان الفيديو باللغة العربية. أصدقائي الأعزاء، أنا بطلب من يوتيوب إنه كل شخص بلغة تلفونه يبعث له عنوان الفيديو. يعني لو أنت حاطط تلفونك باللغة الفرنسية راح يجي عنوان الفيديو باللغة الفرنسية، وكذلك الألمانية أو الإنجليزية أو غيره. فلذلك اطمئنوا، هو العنوان باللغة العربية لكنه يترجم بحسب لغة ضبط الهاتف. وأنا صغير كنت مدمن عاشق لمسلسل كرتون اسمه سنان. تعرفوا سنان؟ سنان ويا سنان، هيك يعني له أغنية الشارة هيك، ومعاه في واحد اسمه يمكن فرفور وزعبور وهيك، وفي كمان واحد هيك دكتور نعمان يمكن اسمه، ووالده إنسان هيك حكيم يعني رزين. وهذا كان مؤثر في حياتي كثير. عشقي لمسلسل سنان، يعني حبي لسنان كان يفوق كل حب، وكنت أشوف فيه وفي والده وفي أسرته، يعني فيهم في الجو تبعهم الدنيا. وكانت أمنيتي لما شوي كبرت إني أرجع أشاهده، بس بطل يجي في التلفزيون وما في حدا مسجله على أقراص الدي في دي ولا أقراص الفيديو وشرائط الفيديو. منين تجيبه؟ صارت أمنية أشوف سنان ووالده. يا الله عظماء، يا الله طريقتهم في الكلام، طريقتهم في الحكي، يعني ناس ثقال، يعني عن جد بيعطوك الحكمة وهيك. أبوه صبور ورجل هيك يعني. سنان نفسه طيب، بيعرف وين يحكي، بزين الامور صح. يعني عن جد انا كنت اخذ منهم، خلينا نقول الحكمه، وتمنيت تمني اني اشوفهم. ومشت السنين وامني اني اشوفهم. نفسي اشوف مقطع لسنان. طبعا هذا قبل ما يبدا اليوتيوب، قبل ما ينتشر. ممكن كان بدا اليوتيوب بس ما في كثير فيديوهات ارتفعت. ليوم من الايام فجاه على اليوتيوب كتبت مسلسل كرتوني سنان، فاجا بوصفش فرحتي. ايدي يعني بترتجف علشان ادخل واشوف سنان. فعلا دخلت، لكن كانت مفاجأة حياتي، اغرب ما شعرت فيه في حياتي كلها. ليش هيك صغير؟ سنان هذا صغير وبيضحكوا عيلته من دون سبب، وهيك بسرعة بيضحكوا، وزعبور وفرفور، وقصتهم هايفة يعني، ويعني والموضوع كثير هايف. فنقلت كمان حلقة. ليش هيك؟ والده يعني مش انسان حكي، يعني عاديين يعني سنان والده حتى يعني في هبل في الموضوع لا يرقى. دخلت على كمان حلقة. يا الله ايش السخافة هاي، وكسار كثير، كسار هيك صغار كسار، ومش منطقي موضوعهم حتى. يعني بيتهم ووجودهم هيك مش عارف سنجاب ولا أرنب وصديقه ذئاب. يعني ايش هذا؟ يعني طلعوا مش حتى مش ناس. يعني كنت مفكرهم ناس عاديين، انا ناسي اشكالهم. كانت ببالي هاي الصورة الضخمة العملاقة لسنان والده، طلع ما في منها. الله الله. يومها اكتشفت انه مش كل شيء موجود في مخيلتك هو حقيقي. مش كل شيء انت زمان كنت حاطه في راسك هو في الواقع نفس الشيء. مش كل شيء كان مخوفك او خوفوك منه هو حقيقة. كثير من الاوهام والسراب انت عايشها حقيقة، بس اقترب منها وشوف بتلاقيهاش. لكنك لا تجرؤ احيانا انك تقترب. احيانا شايفه كبير، وحتى شايف انك انت اصغر من انك تقترب منه، لكنه في الواقع هو لا شيء. انت اكبر منه واكثر منه قوة، وانت ممكن تسيطر اكثر منه، لكن في مخيلتك في خلفية عقلك بيقول لك لا. كان جدي والد أبوي الله يرحمه يقول دائما اوعكم الشركات، تفتح الشركات يا حسان، سيبك من الشركات. وكان داخلي دائما هاجس من انه الانسان اذا فتح شركة يعني ايش ممكن يصير معه. ممكن يعني في قصص بتدمر، في شيء كبير ممكن يصير مع الانسان، يعني كارثة ممكن تصير. لكني في يوم من الايام كسرت هذا الحاجز. ايش راح يصير؟ وفتحت شركة، واذا بي لا شيء، ما بصير شيء. تفتح شركة وبتبدأ، ممكن تنجح وممكن ما تنجحش عادي. لكن هذا الغول اللي مخوفك بالأصل انت ما تخافش منه إلا إذا شفت منه موقف حقيقي يستحق انك تخاف. ما تخافش من شيء وهمي، ما تخافش من شيء الناس قالوا لك عنه بخوف، ما تخافش من شيء خفت منه زمان، لأنك مع مر السنين انت أصبحت شخص ثاني وهو أصبح شيء ثاني. الموازين تختلف مع الوقت، والقدرات تختلف، والرؤى تختلف. فدائما اندفع نحو هدفك
هدفك دائما اندفع نحو شو انت بتفكر، دائما اندفع نحو ما ترى صح، لأنه أكثر شخص في العالم بيعرف شو أكثر شيء ملائم إلك هو انت أقرب شخص على انت. في أقرب منك عليك؟ لا، حتى لو قلت لي أهلي أصدقائي ما فيش منه، هم إلهم ساعات مع نفسهم، هم إلهم ساعات بنفردوا عنك فيها صح، لكن أنت لا تنفرد عن نفسك، لكن أنت لا تبتعد عن نفسك، فأنت أدرى الناس بنفسك. لذلك إذا اقتنعت في شيء واستخرت واستشرت وعزمت، شوف الله سبحانه وتعالى إيش بيقول: فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. فإذا عزمت فتوكل على الله، خلاص ابدأ، ما تترددش كثير وما تخافش من شيء. وفي آية ثانية الله سبحانه وتعالى بيقول: هو قل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. اعملوا ما تقعدش، ما تترددش. العمل ليس فقط في البزنس والمصاري، العمل في كل شيء. ممكن تقبل على تعليم كنت خايف منه، تخصص كنت خايف منه، تقديم عرض كنت خايف تقدمه، أي فكرة في راسك كان الخوف حاجز بينك وبينها، اكسرها واعمل، اكسرها وأقدم، اكسرها وانطلق، وبإذن الله تعالى راح توصل. كمان مرة، مش كل شيء في رأسك هو حقيقة، مش كل شيء خوفوك منه أو خفت منه في يوم من الأيام هو كذلك. يا رب إني قدرت أوصلكم الفكرة، ويا رب إن صوت هاي السيارات ما أزعجكم ووصلكم الصوت مليح، واستنوني بفيديو آخر، والسلام عليكم ورحمة الله.